الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بنات؟ عاملين ايه؟ انا سمر من قناة بنوتة منيوية، اتمنى تكونوا بخير. يا بنات، انا ليا رجاء. انا عندي صفحة على الفيسبوك باسم القناة بنوتة منيوية، اتمنى ان انتوا تزوروها وتعملوا لايك للصفحة، وما تنسوش لايك وكومنت وشير للاصدقاء لكل الفيديوهات. وكمان زيارة حسابي على الانستجرام. اتمنى لكم مشاهدة ممتعة، ويا رب تعم الفائدة ما بيننا. النهاردة هستعرض معاكم وهشارككم مشترياتي من النوفال، مش التيفال، النوفال. مشترياتي من الطاسات والصواني. هنا يا بنات عندي طاسات انا اشتريتهم حسب احتياجاتي، طبعا كان في من الاكبر للاصغر بتدرجات ومقاسات كتيرة، ولكن انا حبيت اني اشتري استخداماتي بس من الطاسات علشان ما اكترش. وهنا ده طقم من الصواني المدورة، وهنا دي صينية واحدة بس من النوفال، صينية مستطيلة. هنستعرض مع بعض كل المشتريات واحدة واحدة. هبدأ معاكم يا بنات بالطاسات زي ما انتم شايفين كده. هبدأ معاكم اشرح لكم واحدة واحدة. دي الطاسة الصغيرة هنشيل عنها الستيكر. دي يا بنات الطاسة المقاس الصغير، زي ما انتم شايفين كده في قلوب كده مرسومة القاع بتاعها بالقلوب، وفي قلب في نصه مكتوب كده، او في المنتصف مكتوب كلمة نوفال. طبعا هي فيها لمعة جليتر كده، وزي ما انتم شايفين طبعا لونها رمادي من الداخل، ومن الخارج هنا في الدواير بتاعت توزيع الحرارة. طبعا هي ميد ان ايجيبت زي ما انتم شايفين، ومكتوب عليها برضه نوفال. زي ما انتم شايفين كده يا بنات، اليد بتاعتها فيها لمعة كده، لمعة جليتر، لونها طبعا نبيتي. هنا في فتحة برسمة القلب بالظبط علشان تتعلق منها لو حبيتي تعلقيها، وهنا برضو في قلب كده متداخل. طبعا دي انا هستخدمها ان شاء الله في القدحة، للملوخية، للقلقاس، للويكة، او ان انتي مثلا اذا حبيتي ان انتي مثلا تعملي كده بالطين كده، برضو ان هي تتسع للموضوع ده. هنا الطاسة التانية يا بنات بالمقاس ده زي ما انتوا كده شايفين. طبعا الطاسة دي انا هستخدمها ان شاء الله في عمل مثلا البيض، الاومليت، في عمل الكريب، في عمل البانكيك. حلوة جدا وفظيعة. طبعا نفس الرسمة هنا اللي مكتوب عليها نوفيل، وهنا نفس الدواير، بس الستيكر طبعا نفس الدواير اللي في الطاسة الأولانية، بحيث ان هي توزع الحرارة. عفوا للصوت يا بنات. هنا يا بنات زي ما انتوا شايفين كده الطاسة دي، دي الطاسة الكبيرة، مقاسها كبير. آه، دي هتنفع ان شاء الله للستيك، للبانيهات، للبوفتيك، الحاجات دي. فطبعا الطاسة دي هتكون ممتازة للحاجات دي، فعلشان كده انا هستخدمها للحاجات دي. آه، بس كده. وطبعا هيبقى ليها استخدامات متعددة في المطبخ. الصينية دي يا بنات حلوة وممتازة لكل عمايل الفرن، وكمان ممتازة للكيكات، بحيث ان انت لو عايزة حابة مثلا ان انت تعملي جاتوهات، او تعملي مثلا تورتاية مستطيلة، فدي هتكون كويسة جدا، بحيث ان انت تعملي فيها الكيكة. هتكون كويسة جدا وتساعدك. طبعا زي ما انتم شايفين برضو نفس اللمعة الجليتر، نفس الوضعية. هي فظيعة وتحفة، مقاسها 35. جميلة جدا. وكمان ان شاء الله ناوية اجيب الصينيتين اللي بعد كده. هنا يا بنات الصواني بثلاث مقاسات مختلفة. ده طقم صواني، دي مقاس 26 سنتي، ودي مقاس 28، والكبيرة مقاس 30. زي ما انتوا شايفين نفس الحفر البارز، ونفس الاسم موجود وسط قلب نوفال. وهنا برضو نفس اللي هي دوائر توزيع الحرارة، ومكتوب هنا برضو نوفال ميد ان ايجيبت. طبعا الصواني دي ممكن ان انتي تستخدميها لعمل الكيك، عمل صينية بطاطس بالفراخ، عمل الطواجن براحتك، عمل الكيك، عمل حلويات، زي ما انتي عايزة. طبعا ده طقم زي ما قلت لكم يا بنات، ده مكون من 3 صواني. نيجي حاليا لكيفية استخدام الحاجات دي قبل ما الطهي او الطبخ، او ان انتي تعملي فيها صواني او الحاجات دي كلها. في الاول خالص ان انتي لازم ان انتي تمسحي الطبقة الداخلية، او تمسحي الصينية من الداخل بزيت، بقماشة فيها زيت، وعلشان تحافظي على خاصية الالتصاق. بعد كده تتجنبي ان انتي تسخني الوعاء او الصينية
تدهنيها، لازم تدهنيها بزيت علشان تحافظي على خاصية عدم الالتصاق للصواني والطاسات كلها زي بعض. وعلشان تحافظي على خاصية عدم الالتصاق برضو لازم ان انتي ما تسخنيش الاناء وهو فارغ فترة طويلة. وكمان ان انتي لازم تستخدمي ادوات مثلا معالق خشب او الحاجات اللي انتي هتستخدميها للتقليب او التحريك لازم تكون ملاعق خشبية او الافضل، لان في نوعيات من الملاعق الخشب مش جيدة، فاستخدمي افضل شيء السيليكون. زائد ان انتي لما تستخدمي حاجات ما تستخدميش حاجات بحيث ان انتي تقدري ان هي تجرح لك الصينية او الطاسة او اي حاجة تيفال او النوفيل. استخدمي مثلا حاجات اللي هي السيليكون، حتى في التقطيع فيه بيبقى فيه طقم التوزيع حاجة كده ممكن ان انتي تقطعي بيها وتشيلي بترفعي بيها بكل سهولة، المقصوصة او ايا ما كانت تسمى يعني، او ايا ما كانت معروفة في اي مكان. بعد كده ان انتي اذا كنتي حابة ان انتي تغسلي الاناء بتاعك، فابعدي خاصة عن السلك الستانلس او سلك المواعين اللي هو الالومنيوم. استخدمي اللي هو السكوتش او السكوتش البلاستيك او اللي هي فيها ناحية سفنج وناحية كده خشنة، استخدميها للتنظيف. ده اذا كنتي حابة ان انتي تستخدميها او ان انتي تغسليها غسيل يدوي. اما اذا كانت عندك غسالة اطباق فده بيكون ليها برنامج تاني خالص. دي الحاجات اللي انت لازم تحافظي بيها على الحاجات النوفال او التيفال او السيراميك او الجرانيت ايا ما يكون. لكن اذا كنت حابه ان انت تستخدمي الحاجات الخشب او اطقم التوزيع اللي هي الخشب المعالق والحاجات دي، حاولي ان انت تشتري نوعيه جيده علشان تساعدك في الحفاظ على الاواني او الطاسات او الصواني بتاعتك. اذا عجبكم الفيديو ما تنسوش تعملوا لنا لايك وشير وسبسكرايب وتضغطوا الجرس اسفل الفيديو لكي يصلكم كل جديد. اتمنى لكم مشاهده ممتعه، وما تنسوش انكم تزوروا حسابنا على الانستجرام باسم بنوته منيويه، وعلى صفحه الفيسبوك باسم بنوته منيويه. تعملوا اعجاب للصفحه وتعملوا لايك وشير وتعملوا لايك وشير وكومنت للفيديوهات. انا اتمنى لكم مشاهده ممتعه، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.